الهدف تاعكم هذا الموسم؟ خذ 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 دغيا. ولا بجوج؟ اول حاجه، الحمد لله على هذا الانتصار. شوية. خلينا نزيدو نتقدموا في الادوار. هذا العام ان شاء الله غادي نلعبوا على la coupe du trône، على ال championnat en même temps، وكنبغيو نهديو هذا الانتصار للجمهور ديالنا اللي كنلعبوا chaque match، كنعطيو كاع اللي في جهدنا، كنتقاتلوا باش نفرحوهم. ان شاء الله كنتمناو الله يوفقنا في الماتشات اللي باقيين لينا باش نمشيو مزيان في la coupe، وان شاء الله لما لا في ال championnat هذا العام اللي كيتسناها الجمهور ديالنا بفارغ الصبر. كنبغيو نشكرهم على التشجيعات المتواصلة ديالهم لينا، والحمد لله على الانتصار. شنو تقول للجماهير؟ راه عارف شنو عليه، ديما معاوننا وديما مساندنا، ديما واقفين معانا. وحتى حنا الحمد لله، le groupe داير اللي في جهد ديالو، كيتقاتلوا كاع الدراري، كيتقاتلوا، كيعطيو ال maximum 100% في اي ماتش. وان شاء الله هذا العام نفرحوهم بال titre ديال la coupe du trône وبال championnat ان شاء الله. الرجاوي.